لطالما كان البشر مهووسين بإمكانية وجود أكوان بديلة وطريقة للتنقل الفوري بين هذا والآخر. تم نشر هذا المفهوم من خلال مسلسل الخيال العلمي ستارغيت، ومؤخرا في عام 2015 اعترف العلماء بأنهم أمضوا ما لا يقل عن عقد من الزمن في البحث عن نقاط الوصول إلى أماكن خارج عالمنا وكوننا، وحتى خارج المكان والزمان كما نعرفه. مصطلح بوابة نجمية يعني باب أو بوابة عالم آخر للعوالم الخارجية مخبأة داخل الحقول المغناطيسية للأرض والفضاء، في انتظار نقل المسافر المستنير إلى مكان يتجاوز حدود الوقت الحالي. بينما يبدو أن الفضاء هو الموقع الأكثر احتمالية لهذه المداخل إلى الأكوان الأخرى، فإن العديد من الأماكن على كوكب الأرض قد نسبت أيضا إلى إمكانات نقل خاصة، فضلا عن التحولات الملحوظة في الطاقة والترددات المختلفة والأضواء أو الأصوات الغير المبررة. لكن هناك القليل من الأدلة العلمية التي دعمت نظرية الثقوب الدودية في الفضاء الخارجي، ناهيك عن داخل الغلاف الجوي للأرض، حتى وجد عالم فيزياء البلازما جاك سكودر طريقة لتحديد المداخل المراوغة العائمة بين الأرض والشمس. على غرار جسم أينشتاين وروزن أو الثقوب الدودية، فإن نظرية تكوين بوابة فضائية هي أن المرء يحدث عندما يتم تشويه الزمكان، إما بسبب حقول الجاذبية الشديدة الناتجة عن انهيار نجم، أو عن طريق اختلاط القوى المغناطيسية للأرض والشمس التي تعبر الفضاء معززة بالرياح الشمسية العنيفة. بعض هذه البوابات عبارة عن فجوات لفترات طويلة من الزمن، في حين أن معظمها قصير العمر وتتثاب عن نطاق واسع وتغلق عدة مرات في اليوم. لكن قد يكون من الصعب العثور على بوابة نجمية يمكن أن يعني عدم الاستقرار الموثوق به والمراوغة والميل إلى أن تكون خادعة للكشف عنها. الأمر سيستغرق سنوات لتحديد موقعها. لا توجد إشارات على هذا الطريق ناهيك عن الإشارة إليه. ومع ذلك اكتشف عالم فيزياء البلازما جاك سكودر من جامعة آيوا تقنية لاكتشاف البوابات المراوغة والغير متوقعة. أطلق سكودر على علامات الطريق هذه المكتشفة حديثا إكس بوينت، حيث تدفع الحقول المغناطيسية المتقاطعة التي تتدفق بين الأرض والشمس كميات هائلة من الجسيمات المشحونة خارج البوابة، ويسهل تحديدها باستخدام الأدوات والبيانات الصحيحة. بمجرد أن تمكن سكودر من التعرف على مؤشرات البوابة، كان قادرا على العثور على أنماط مماثلة تحدث في كل مكان في الغلاف الجوي للأرض. رصدتها مركبة ثيمس الفضائية، وهي تحيط بالأرض على مسافة تتراوح بين 10,000 و30,000 ميل. يبدو أن معظمها يقع في المكان الذي تتصل فيه الشمس والمجالات المغناطيسية للأرض لتشكيل مسار غير معاق، مما يتسبب في نبض المنطقة بجزيئات مشحونة، والتي تخلق أيضا الشفق القطبي والعواصف المغناطيسية الأرضية التي نشهدها أحيانا هنا على الأرض. على الرغم من عدم التأكد تماما من ماهية هذه البوابات بالضبط، إلا أن سكودر وفريقه يظلون متفائلين بأن الإجابة ليست بعيدة المنال. تعتبر بوابة نجمية تداخلا رائعا بين الخيال العلمي والواقع، وهناك من يدعي أن لدينا إمكانية الوصول إلى بوابات هنا على الأرض. يعتقد أن بعض المواقع هي نقاط بوصلة على خريطة مصممة بواسطة الهندسة المقدسة، ولديها القدرة على نقلنا إلى أكوان أو عوالم موازية.
من بين مواقع بوابات النجوم الأرضية أكثرها شهرة هي تشكيل ستونهنج ومثلث برمودا، ولكن العديد من المواقع الأخرى تعزى أيضا إلى كونها بوابات غريبة قديمة. ليس بعيدا عن بحيرة تيتيكاكا، وهي واحدة من أكثر البوابات شهرة وانتشارا على نطاق واسع إلى العالم الآخر. بوابة الآلهة هي موقع قديم تم اكتشافه في عام 1996 من قبل مرشد سياحي محلي خوسيه لويس ديلجادو ماماني، ووفقا للتقاليد كان الباب الحجري الضخم بوابة دخل من خلالها أبطال الماضي للانضمام إلى آلهتهم في الحياة التالية. تقول القصص أيضا أن عددا قليلا من هؤلاء الأبطال تمكنوا من العودة من نفس الباب برفقة آلهتهم المقدسة لتفقد العالم الذي تركوه وراءهم. الباب نفسه عبارة عن هيكل حجري كبير منحوت في وجه جبل هايو ماركا، ارتفاعه 7 أمتار وعرضه مثل ذلك، مع باب غائر أصغر في القاعدة، نظرا لأن هذا الموقع محمي الآن من قبل الحكومة البوليفية كموقع آثري قديم. لم يكن هناك أي حفريات حديثة في هذا الموقع. في عام 2007 على عمق 40 قدما تحت سطح بحيرة ميشيغان صادف الأستاذ مارك هولي وزميله برايان أبوت تشكيلا حجريا أثناء استخدام معدات السونار لتتبع حطام السفن، بالإضافة إلى البناء المألوف يشبه حجر ستونهنج. اكتشف علماء الآثار تحت الماء أيضا صخرة يبدو أنها نحت للماستودون، وهو حيوان ينتمي لفصيلة الفيلة، وهو كائن يعتقد أنه انقرض منذ 10,000 عام على الأقل، والذي يتزامن مع وقت كان فيه البشر والماستودون على الأرجح يسكنون الغرب الأوسط. بينما يعتقد معظم العلماء أن هذا نقش صخري، يظل البعض مقتنعا بأن هذا يمكن أن يكون بوابة قديمة تعود إلى عصور ما قبل التاريخ تؤدي إلى عالم آخر. السؤال المطروح حاليا هو: ما إذا كانت الحجارة الضخمة قد استقرت هناك قبل وجود البحيرة أم لا؟ وتحديد صحة نقش الماستودون الصخري يجب أن يوفر إجابة جيدة. هناك العديد من الأماكن في الجنوب الغربي الأمريكي التي يبدو أنها تقدم بعض الأشياء التي تتجاوز قليلا المعتاد، وليس هناك ما يشبه سيدونا والتي تقع في منطقة أريزونا، حيث يفسح الهواء والجيولوجيا شعورا طبيعيا بالشحن الروحي. من الصعب الجدال، فالأعمدة الجميلة لتلال الصخور الحمراء ورائحة الصنوبر ودوامات الطاقة وما يعرف باسم باب الآلهة يجلب شعورا فريدا لهذا المكان الذي يختلف عن الريف المحيط. وفقا للأسطورة المحلية توجد أنفاق وبوابات تؤدي إلى عوالم أخرى في جميع أنحاء سيدونا. يزعم أيضا أن الأشخاص النجميين دخلوا وخرجوا عبر البوابات. المدخل نفسه عبارة عن ممر كبير من الصخور الحمراء في أعلى الجبل، وقد رأى البعض ضوءا أزرقا ينبعث منه. وهناك روايات عن أصوات غريبة مثل أصوات الأجراس أو الرعد يحيط بالصخور في أيام ذات سماء زرقاء صافية. تعزى الدوامات أيضا بقدرات فريدة تتكون من طاقة مماثلة لتلك الموجودة في جسم الإنسان. يمكن الشعور بالتحول في الطاقة على أنه اهتزاز خفي، مما يمنح أولئك الذين يختبرونه إحساسا بالهدوء والتجدد، حيث تتوافق النبضات الخارجية مع تلك التي تحدث بشكل طبيعي في جسم الإنسان. لاحظ الكثير شعورهم بهذه التقلبات الطفيفة في الترددات في المنطقة
المنطقة، على الرغم من أن الاختبارات أو التحقيقات العلمية القاطعة لم تؤكد أي شيء حتى الآن، سواء كانت هذه البوابات موجودة على نطاق واسع في الفضاء أو مخفية بمهارة تحت بحيرات أو نتوءات صخرية، فإن وجود بوابة نجمية هو موضوع أثار إعجاب الكثيرين في جميع أنحاء العالم. العديد من هؤلاء الأشخاص الفضوليين هم علماء غير قادرين على العثور لتفسير آخر لاكتشافاتهم أو قصص أولئك الذين يزعم أنهم شاهدوا الطبيعة القوية لبوابة نجمية. إن إمكانية وجود مسارات مباشرة إلى عوالم أو أزمنة أو حتى أكوان أخرى خارج عالمنا هو أمر سيستمر في إبهارنا لقرون قادمة.